ننتقل إلى حل الواجب المنزلي. أكمل ما يأتي. 1. تحول المولدات الكهربية الطاقة نقط إلى طاقة نقط. طبعا المولدات الكهربية تحول الطاقة الميكانيكية أو الحركية إلى طاقة كهربية. 2. يولد المغناطيس المتحرك داخل ملف طاقة نقط. يعني عند تحريك مغناطيس داخل ملف فإنه تتولد عن حركة المغناطيس طاقة كهربية. تعمل نقط في الجهاز البولي على تنقية الدم. طبعا تعمل الكليتين لأن بداخل الكليتين توجد النفرونات. يتكون الجهاز في جسم الإنسان من مجموعة نقط. طبعا يتكون الجهاز في جسم الإنسان من مجموعة من الأعضاء. 2. اكتب ما تدل عليه العبارات التالية. قوة تجذب كافة الكائنات الموجودة على سطح الأرض باتجاه مركزها. طبعا قوة الجاذبية. أداة تستخدم لغلق وفتح الدائرة الكهربية. طبعا المفتاح الكهربي. جهاز يستخدم لتحفيز عضلة القلب على النبض بانتظام. طبعا منظم ضربات القلب. جهاز يفرز الهرمونات التي تحفز باقي أعضاء أو باقي أجهزة الجسم للاستجابة. طبعا جهاز الغدد الصماء. 3. علل لما يأتي. يعتبر جسم الإنسان موصل كهربي. ليه؟ لأن جسم الإنسان به نسبة كبيرة من الماء، به أملاح ذائبة. لا بد أن تحتوي الدائرة الكهربية على بطارية. الإجابة: لأن البطارية مصدر للتيار الكهربي في الدائرة وتمد الدائرة بالكهرباء. ننتقل إلى الاختبار الأسبوعي. ألف. السؤال الأول: أكمل ما يأتي. عندما تعمل عضلتان معا للقيام بحركة فإن إحدى هذه العضلات نقط بينما الأخرى نقط. طبعا إحدى هذه العضلات تنقبض بينما الأخرى تنبسط. السؤال الثاني: اكتب ما تدل عليه العبارات التالية. النمط الذي تشكله برادة الحديد بالقرب من المغناطيس. طبعا ده تعريف مخطط المجال المغناطيسي. مجموعة من الأعضاء التي تعمل معا لأداء وظيفة معينة. الأجهزة. السؤال الثالث: وضح السبب العلمي. تغلف معظم الأسلاك الكهربية بالمطاط أو البلاستيك. الإجابة: لأن المطاط أو البلاستيك مواد عازلة وبالتالي تحمينا من الصدمات الكهربية. السؤال الرابع: ماذا يحدث عنده استبدال قطعة خشب بدلا من قطعة ألمنيوم في دائرة كهربية؟ الإجابة: تصبح الدائرة الكهربية مفتوحة. ليه؟ لأن الخشب مادة عازلة للكهرباء. الاختبار الأسبوعي الثاني. السؤال الأول: أكمل ما يأتي. تدخل العناصر الغذائية والأكسجين إلى الخلية عن طريق نقط. طبعا عن طريق غشاء الخلية الذي يعمل على السماح للمواد بالمرور من وإلى الخلية تبعا للنفاذية الاختيارية. مرض السكر هو اضطراب في الغدد الصماء. الأشخاص الذين يعانون من مرض السكر يعجز أو تعجز نقط عن إنتاج ما يكفي من الأنسولين. طبعا يعجز أو تعجز غدة البنكرياس. السؤال الثاني: أكمل ما تدل عليه العبارات التالية. جهاز يستخدم في فحص الأشياء الدقيقة. طبعا الميكروسكوب. السؤال الثالث: وضح السبب العلمي. تعتبر كل الفلزات مواد موصلة للكهرباء. الإجابة: لأنها تسمح بسريان الكهرباء خلالها. السؤال الرابع: ماذا يحدث عنده مريض لديه ضربات قلب غير منتظمة أو بطيئة؟ طبعا كل قلب يحتوي على منظم ضربات القلب بيكون موجود بصورة طبيعية. أما إذا اختل هذا المنظم وأصبحت ضربات القلب غير منتظمة أو بطيئة يتم إدخال منظم ضربات القلب الصناعي في الصدر علشان يعمل على انتظام ضربات القلب. الاختبار الثالث جيم. السؤال الأول: أكمل ما يأتي. التراكيب الصغيرة داخل الخلايا تسمى العضيات. تعمل نقط في الجهاز البولي على تنقية الدم. طبعا تعمل الكليتان. السؤال الثاني: أكمل ما تدل عليه العبارات التالية. جهاز يفرز الهرمونات التي تحفز باقي أجهزة الجسم للاستجابة. طبعا جهاز الغدد الصماء. شحنات كهربية صغيرة تتحرك داخل أسلاك في الدائرة الكهربية المغلقة. طبعا الإلكترونات. السؤال الثالث: وضح السبب العلمي. الكوبالت والنيكل مواد مغناطيسية. الإجابة: لأنها مواد تنجذب للمغناطيس. طبعا الكوبالت والنيكل والحديد والصلب مواد مغناطيسية
لأنها مواد تنجذب للمغناطيس. وإلى هنا أبنائي وبناتي ينتهي فيديو اليوم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب، وننتظر تعليقاتكم. لا تنسونا من صالح دعوكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.